قالوا لي بلي ما يقدروش يديوني دركا، ما يغارديونيش parce que ما عندهمش تعليمات، y a pas d'instructions. قالوا لي faut attendre parce que ils vont venir، يجوا يحطوا les plaintes، الناس تشتكي، هذوك اللي راه يهضر عليهم في ال tweet تاعو في ال X. يعيط لهنا ال commandant تاع ماريوس بيرلي ولا تاع forces de l'ordre، وبعد يعيطوا يجوا يديوني. قلت لهم ما تجينيوش للدار، ما تجيوش للدار. عيطوا لي في التليفون وحطها باللي يعيط لي في التليفون يقولوا لي سحقيناك روحي. اتهامات خطيرة quand même. نسيت داو لي la plainte، الله طحت في واحد agent تاع truc ولا في السلاحه. الحقيقة كاع كتبها، اصبر تشوف. ما ادري وراه. بسم الله الرحمن الرحيم. نوري لك procès-verbal واش راه مكتوب. ويش دي قشك وين نروح لبلادي، نتحيا بلادي. انا قلت لهم بيتوني يدوني، قلت لهم غير c'est pas la peine تطلقوني parce que مانيش حابكم تجوا عندي. تيقول لي واش دي قشك وتحية الجزائر.